بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فبالنسبة المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث ورأس المحدثين في القديم والحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة ومتعنا الله تعالى بعلومه آمين. باب مناقب الأنصار والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا. وبه قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثني مهدي بن ميمون قال حدثنا غيلان بن جرير رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قلت لأنس أرأيت اسم الأنصار كنتم تسمون به أم سماكم الله؟ قال بل سمانا الله. كنا ندخل على أنس فيحدثنا بمناقب الأنصار ومشاهدهم ويقبل علي أو على رجل من الأزد فيقول فعل قومك يوم كذا وكذا كذا وكذا. وبه قال حدثني محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان يوم بعث يوما قدمه الله لرسوله صلى الله عليه وسلم فقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد افترق ملأهم وقتلت ثرواتهم وجرجوا فقدمه الله لرسوله في دخولهم في الإسلام. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن أبي التياح قال سمعت أنسا رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول قالت الأنصار يوم فتح مكة وأعطى قريشا والله إن هذا لهو العجب إن سيوفنا تقطر من دماء قريش وغنائمنا ترد عليهم. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فدعا الأنصار فقال ما الذي بلغني عنكم وكانوا لا يكذبون فقالوا هو الذي بلغك. قال أولا ترضون أن يرجع الناس بالغنائم إلى بيوتهم وترجعون برسول الله إلى بيوتكم؟ لو سلكت الأنصار واديا أو قال شعبا لسلكت وادي الأنصار أو شعبهم. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم لولا الهجرة لكنت من الأنصار. قاله عبد الله بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن محمد بن زياد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم أو قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم لو أن الأنصار سلكوا واديا أو قال شعبا لسلكت في وادي الأنصار ولولا الهجرة واديا أو شعبا لسلكت في وادي الأنصار ولولا الهجرة لكنت في وادي الأنصار في وادي الأنصار في وادي الأنصار ولولا الهجرة لكنت امرأ من الأنصار. فقال أبو هريرة ما ظلم بأبي وأمي آووه ونصروه أو قال كلمة أخرى. باب إخاء النبي صلى الله عليه وسلم بين المهاجرين والأنصار. وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني إبراهيم بن سعد عن أبيه عن جده رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال لما قدموا المدينة آخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين عبد الرحمن وسعد بن الربيع فقال لعبد الرحمن إني أكثر الأنصار مالا فأقسم مالي نصفين ولي امرأتان فانظر أعجبهما إليك فسمها لي أطلقها فإذا انقضت عدتها فتزوجها. قال بارك الله لك في أهلك ومالك أين سوقكم؟ فدلوه على سوق بني قينقاع فمن طلب إلا ومعه فضل من أقص وثمن. ثم أبى الغدو ثم جاء يوما وبه أثر
سفرة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: مريم. قال: تزوجت. قال: كم سقت إليها؟ قال: نواة من ذهب أو وزن نواة. شك إبراهيم. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال: قدم علينا عبد الرحمن بن عوف وآخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بينهم وبين سعد بن الربيع، وكان كثير المال. فقال سعد: قد علمت الأنصار أني من أكثرها مالا، فأقسم مالي بيني وبينك شطرين، ولي امرأتان فانظر أعجبهما إليك فأطلقها حتى إذا حلت تزوجتها. فقال عبد الرحمن: بارك الله لك في أهلك. فلم يرجع يومئذ حتى أبذل شيئا من ثمن وأقد، فلم يلبث إلا يسيرا حتى جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه وزر من سفرة. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: مريم. قال: تزوجت امرأة من الأنصار. فقال: ما سقت فيها؟ قال: وزن نواة من ذهب أو نواة من ذهب. فقال: أولم ولو بشاة. وبه قال حدثنا سلط بن محمد أبو همام قال: سمعت المغيرة بن عبد الرحمن قال: حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قالت الأنصار: أقسم بيننا وبينهم نهل. قال: لا. قال: تكفون المؤونة وتشركونا في الأمر. قالوا: سمعنا وأطعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. باب حب الأنصار. وبه قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة قال أخبرني عدي بن ثابت قال: سمعت البراء رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم أو قال النبي صلى الله عليه وسلم: الأنصار لا يحبهم إلا مؤمن ولا يبغضهم إلا منافق، فمن أحبهم أحبه الله ومن أبغضهم أبغضه الله. وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة عن عبد الرحمن بن عبد الله بن جبر عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: آية الإيمان حب الأنصار وآية النفاق بغض الأنصار. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم للأنصار: أنتم أحب الناس إلي. وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: رأى النبي صلى الله عليه وسلم النساء والصبيان مقبلين. قال: حسبت أنه قال من عرس. فقام النبي صلى الله عليه وسلم ممثلا فقال: اللهم أنتم من أحب الناس إلي. قالها 3 مرار. وبه قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن كثير قال حدثنا بهز بن أسد قال حدثنا شعبة قال أخبرني هشام بن زيد قال: سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: جاءت امرأة من الأنصار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعها سبي لها، فكلمها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: والذي نفسي بيده إنكم أحب الناس إلي مرتين. باب أتباع الأنصار. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن أمر قال: سمعت أبا حمزة عن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه وعنهم قالت الأنصار: يا رسول الله، لكل نبي أتباع وإنا قد اتبعناك فادعوا الله أن يجعل أتباعنا منك. فدعا به فنميت ذلك إلى ابن أبي ليلى قال: قد زعم ذاك زيد. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عمرو بن مرة قال: سمعت أبا حمزة رضي الله تعالى عنه وعنهم رجلا من الأنصار قال: قالت الأنصار: إن لكل قوم أتباعا وإنا قد اتبعناك فادعوا الله أن يجعل أتباعنا منا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم اجعل أتباعهم منهم. قال عمرو: فذكرته لابن أبي ليلى قال: قد زعم ذاك زيد. قال شعبة: أظنه زيد بن أرقم.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب فضل دور الأنصار. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة عن أنس بن مالك عن أبي أسيد رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم خير دور الأنصار بنو النجار ثم بنو عبد الأشهر ثم بنو الحارث بن خزرج ثم بنو ساعدا وفي كل دور الأنصار خير. فقال سعد ما أرى النبي صلى الله عليه وسلم إلا قد فضل علينا فقيلا قد فضلكم على كثير. وقال عبد الصمد حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة قال سمعت أنسا قال أبو أسيد رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا. وقال سعد بن عبادة وبه قال حدثنا سعد بن حفص قال حدثنا شيبان عن يحيى قال أبو سلمة أخبرني أبو أسيد رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول خير الأنصار أو قال خير دور الأنصار بنو النجار وبنو عبد الأشهل وبنو الحارث وبنو ساعدا. وبه قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان قال حدثني عمرو بن يحيى عن عباس بن سهل عن أبي حميد رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن خير دور الأنصار دار بني النجار ثم عبد الأشهل ثم دار بني الحارث ثم بني ساعدة وفي كل دور الأنصار خير. فلحقنا سعد بن عبادة فقال أبو أسيد ألم تر أن نبي الله صلى الله عليه وسلم خير الأنصار فجعلنا أخيرا. فأدرك سعد النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله خير دور الأنصار فجعلنا آخرا. فقال أوليس بحسبكم أن تكونوا من الخيار. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم للأنصار اصبروا حتى تلقوني على الحوض. قال هو عبد الله بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة عن أنس بن مالك عن أسيد بن حذير رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رجلا من الأنصار قال يا رسول الله ألا تستعملني كما استعملت فلانا؟ قال ستلقون بعدي أسوة فاصبروا حتى تلقوني على الحوض. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن هشام قال سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم للأنصار إنكم ستلقون بعدي أسوة فاصبروا حتى تلقوني وموعدكم الحوض. وبه قال حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن يحيى بن سعيد أنه سمع أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم حين خرج معه إلى البيت قال دعا النبي صلى الله عليه وسلم الأنصار إلى أن يقطع له البحرين فقالوا لا إلا أن تقطع لإخواننا من المهاجرين لا. قال إما لا تصبروا حتى تلقوني فإنه سيصيبكم أسوة بعدي. باب دعاء النبي صلى الله عليه وسلم أصلح الأنصار والمهاجرا. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو إياس عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا عيش إلا عيش الآخرة فأصلح الأنصار والمهاجرا. وعن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله وقال فاصل الأنصار. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن حميد الطويل أنه سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كانت الأنصار يوم الخندق تقول نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا. فأجابهم اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة.
فأكرم الأنصار والمهاجرا. وبه قال حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا محمد بن أبي حابب عن أبيه عن سهل رضي الله تعالى عنه وعنهم قال جاءنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نحفر الخندق وننقل التراب على أجسادنا، فقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للمهاجرين والأنصار. باب ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الله بن داود عن فزيد بن غزوان عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فبعث إلى نسائه فقلنا ما معنا إلا الماء، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يزم أو قال يزيف هذا، فقال رجل من الأنصار أنا، فانطلق به إلى امرأته فقال أكرمي ضيف رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، فقالت ما عندنا إلا قوت صبيان، فقال هيئ طعامك وأصبحي سراجك ونبهي صبيانك، إذا أرادوا عشاء فهيأت طعامها وأصبحت سراجها ونومت صبيانها، ثم قامت كأنها تصلح سراجها فأطفأته، فجعلا يريانه أنهما يأكلان فباتا قابيين. فلما أصبح غدا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ضحك الله الليلة أو عجب من فعالكما، فأنزل الله ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم اقبلوا من محسنهم وتجاوزوا عن مسيئهم. وبه قال حدثني محمد بن يحيى أبو علي قال حدثنا شاذان أخو عبدان قال حدثنا أبي قال أخبرنا شعبة بن الحجاج عن هشام بن زيد قال سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول مر أبو بكر والعباس بمجلس من مجالس الأنصار وهم يبكون، فقال ما يبكيكم؟ قالوا ذكرنا مجلس النبي صلى الله عليه وسلم منا، فدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره بذلك. قال فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وقد عصبر على رأسه حاشية برد، قال فصعد المنبر ولم يسعده بعد ذلك اليوم، فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أوصيكم بالأنصار فإنهم كرشي وعيبتي، وقد قضوا الذي عليهم وبقي الذي لهم، فاقبلوا من محسنهم وتجاوزوا عن مسيئهم. وبه قال حدثنا أحمد بن يعقوب قال حدثنا ابن الغسيل قال سمعت عكرمة يقول سمعت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم يقول خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه ملحفة منعدفا بها على منكبيه وعليه عصابة دسماء حتى جلس على المنبر، فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد أيها الناس، فإن الناس يكثرون وتقل الأنصار حتى يكونوا كالملح في الطعام، فمن ولي منكم أمرا يضر فيه أحدا أو ينفعه فليقبل من محسنهم ويتجاوز عن مسيئهم. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الأنصار كرشي وعيبتي والناس سيكثرون ويقلون، واقبلوا من محسنهم وتجاوزوا عن مسيئهم. باب مناقب سعد بن معاذ رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت البراء رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول أهديت للنبي صلى الله عليه وسلم حلة حرير، فجعل أصحابه يمسونها
ويعجبون من لينها. قال أتعجبون من لين هذه؟ لمناديل سعد بن معاذ خير منها، أو قال ألين. رواه قتادة والزهري سمع أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا الفضل بن مصابر فتن أبي عوانة قال حدثنا أبو عوانة عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول اهتز العرش لموت سعد بن معاذ. وعن الأعمش قال حدثنا أبو صالح عن جابر رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. فقال رجل لجابر فإن البراء يقول اهتز السرير، فقال إنه كان بين هذين الحيين ضغائن. سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول اهتز عرش الرحمن لموت سعد بن معاذ. وبه قال حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم أن أناسا نزلوا على حكم سعد بن معاذ فأرسل إليه فجاء على حمار، فلما بلغ قريبا من المسجد قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم أو قال سيدكم، فقال يا سعد إن هؤلاء نزلوا على حكمك، قال فإني أحكم فيهم أن تقتل مقاتلتهم وتسبى ذراريهم، قال حكمت بحكم الله أو قال بحكم الملك. باب منقبة أسيد بن حضير وعباد بن بشر رضي الله تعالى عنهما. وبه قال حدثنا علي بن مسلم قال حدثنا حبان قال حدثنا همام قال أخبرنا قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رجلين خرجا من عند النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة مظلمة وإذا نور بين أيديهما حتى تفرقا فتفرق النور معهما. وقال معمر عن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم أن أسيد بن حضير ورجلا من الأنصار. وقال حماد أخبرنا ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كان أسيد وعباد بن بشر عند النبي صلى الله عليه وسلم. باب مناقب معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن عمرو عن إبراهيم عن مسروق عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول استقرئوا القرآن من 4 من ابن مسعود وسالم مولى أبي حذيفة وأبي ومعاذ بن جبل رضي الله تعالى عنهم. باب منقبة سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه. وقالت عائشة رضي الله تعالى عنها وكان قبل ذلك رجلا صالحا. وبه قال حدثنا إسحاق قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة قال سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم قال أبو أسيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير دور الأنصار بنو النجار ثم بنو عبد الأشهل ثم بنو الحارث بن الخزرج ثم بنو ساعدة وفي كل دور الأنصار خير. فقال سعد بن عبادة وكان ذا قدم في الإسلام أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم قد فضل علينا، فقيل له قد فضلكم على ناس كثير. باب مناقب أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن إبراهيم عن مسروق قال ذكر عبد الله بن مسعود عند عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه وعنهم فقال ذاك رجل لا أزال أحبه سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول خذوا القرآن من 4 من عبد الله بن مسعود فبدأ به وسالم مولى أبي حذيفة ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب رضي الله تعالى عنهم. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال سمعت شعبة قال سمعت قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي إن الله أمرني
لي أن أقرأ عليك لم يكن الذين كفروا. قال وسماني؟ قال نعم فبكى. باب مناقب زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا يحيى قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم جمع القرآن على عهد النبي صلى الله عليه وسلم 4 كلهم من الأنصار: أبي ومعاذ بن جبل وأبو زيد وزيد بن ثابت. قلت لأنس من أبو زيد؟ قال أحد عمومتي. باب مناقب أبي طلحة رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: لما كان يوم أحد انهزم الناس عن النبي صلى الله عليه وسلم، وأبو طلحة بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم مجوب عليه بحجبة له، وكان أبو طلحة رجلا راميا شديدا لقد يكسر يومئذ قوسين أو 3. وكان الرجل يمر معه الجعبة من النبل فيقول: انشرها لأبي طلحة. فأشرف النبي صلى الله عليه وسلم ينظر إلى القوم فيقول أبو طلحة: يا نبي الله بأبي أنت وأمي لا تشرب فيصيبك سهم من سهام القوم، نحري دون نحرك. ولقد رأيت عائشة بنت أبي بكر وأم سليم وأنهما لمشمرتان أرى قدم سوقهما تنقذان القرب على متونهما تفرغانه في أفواه القوم ثم ترجعان فتملآنها ثم تجيئان فتفرغانه في أفواه القوم. ولقد وقع الصيف من يد أبي طلحة إما مرتين وإما 3. باب مناقب عبد الله بن سلام رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال سمعت مالكا يحدث عن أبي النذر مولى عمر بن عبيد الله عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنه قال: ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لأحد يمشي على الأرض أنه من أهل الجنة إلا لعبد الله بن سلام. قال: وفيه نزلت هذه الآية: وشهد شاهد من بني إسرائيل. الآية. قال: لا أدري. قال مالك: الآية أو قال بالحديث. وبه قال حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا أزهر السمان عن ابن عون عن محمد عن قيس بن عباد قال: كنت جالسا في مسجد المدينة فدخل رجل على وجهه أثر الخشوع فقالوا: هذا رجل من أهل الجنة. فصلى ركعتين تجوز فيهما ثم خرج وتبعته فقلت: إنك حين دخلت المسجد قالوا هذا رجل من أهل الجنة. قال: والله ما ينبغي لأحد أن يقول ما لا يعلم. وسأحدثك لما ذاك رأيت رؤيا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم فقصصتها عليه ورأيت كأني في روضة ذكر من سعتها وحجرتها ووسطها عمود من حديد أسفله بالأرض وأعلاه في السماء في أعلاه عروة. فقيل لي: ارقه. قلت: لا أستطيع. فأتاني منسف فرفع ثيابي من خلفي فرقيت حتى كنت في أعلاها فأخذت بالعروة. فقيل لي: استمسك. فاستيقظت وإنها لفي يدي فقصصتها على النبي صلى الله عليه وسلم. قال: تلك الروضة الإسلام وذلك العمود عمود الإسلام وتلك العروة العروة الوسطى فأنت على الإسلام حتى تموت. وذلك الرجل عبد الله بن سلام. وقال لي خليفة: حدثنا معاذ قال حدثنا ابن عون عن محمد قال حدثنا قيس بن عباد عن ابن سلام رضي الله تعالى عنه. وقال: وصيب مكان منسف. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن سعيد بن أبي بردة عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم: أتيت المدينة فلقيت عبد الله بن سلام فقال: ألا تجيء فأطعمك سبيقا وتمرا وتدخل في بيت؟ ثم قال: إنك بأرض الربا بها فاش. إذا كان لك على رجل حق
حق فأهدى إليك حمل طبن أو حمل شعير أو حمل قد فلا تأخذ فإنه ربا. ولم يذكر النذر. وأبو داود ووهب عن شعبة البيت. باب تزويج النبي صلى الله عليه وسلم خديجة وفضلها. وبه قال حدثنا محمد قال أخبرنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه قال سمعت عبد الله بن جعفر قال سمعت عليا رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال وحدثني صدقة قال أخبرنا عبدة عن هشام عن أبيه قال سمعت عبد الله بن جعفر عن علي رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير نسائها مريم وخير نسائها خديجة. وبه قال حدثنا سعيد بن عبير قال حدثنا الليث قال كتب إلي هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت ما غرت على امرأة للنبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة هلكت قبل أن يتزوجني لما كنت أسمعه يذكرها وأمره الله أن يبشرها ببيت من قتب وإن كان ليذبح الشاة فيهدي في خلائلها منها ما يسعهن. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت ما غرت على امرأة ما غرت على خديجة من كثرة ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم إياها. قالت وتزوجني بعدها ب3 سنين وأمره ربه أو جبرائيل أن يبشرها ببيت في الجنة من قصب. وبه قال حدثني عمر بن محمد بن حسن قال حدثنا أبي قال حدثنا حفص عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت ما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة وما رأيتها ولكن كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر ذكرها وربما ذبح الشاة ثم يقطعها أعداء ثم يبعثها في صدائق خديجة فربما قلت له كأنه لم يكن في الدنيا امرأة إلا خديجة ويقول إنها كانت وكان لي منها ولد. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال قلت لعبد الله بن أبي أوفى رضي الله تعالى عنه وعنهم بشر النبي صلى الله عليه وسلم خديجة قال نعم ببيت من قصب لا سقب فيه ولا نسبا. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال أتى جبرائيل النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله هذه خديجة قد أتت معها إناء فيه إدام أو طعام أو شراب فإذا هي أتتك فاقرأ عليها السلام من ربها ومني وبشرها ببيت في الجنة من قصب لا سقب فيه ولا نسبا. وقال إسماعيل بن خليل أخبرنا علي بن مسهر عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت استأذنت هالة بنت خويلد أخت خديجة على رسول الله صلى الله عليه وسلم فعرف استئذان خديجة فارتاع لذلك فقال اللهم هالة قالت فغرت فقلت ما تذكر من عجوز من عجائز قريش حمراء الشدقين هلكت في الدهر قد أبدلك الله خيرا منها. باب ذكر جرير بن عبد الله البجلي رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا إسحاق الواسطي قال حدثنا خالد عن بيان عن قيس قال سمعته يقول قال جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال ما حجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت ولا رآني إلا ضحى. وعن قيس عن جرير بن عبد الله قال كان في الجاهلية بيت يقال له ذو الخلفة وكان يقال لها الكعبة اليمانية والكعبة الشامية فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم هل أنت مريحي من ذي الخلفة قال فنفرت إليه ب50 و100 فارس من أحمس قال فكسرنا وقتلنا من وجدنا عنده فأتيناه فأخبرناه فدعا لنا ولأحمس. باب ذكر حذيفة بن اليمان العبسي رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثني إسماعيل بن خليل قال أخبرنا سلمة بن رجاء عن هشام بن عروة
عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت لما كان يوم أحد هزم المشركون هزيمة بينة فصاح إبليس أي عباد الله أخراكم فرجعت أولاهم على أخراهم فاجتلدت أخراهم فنظر حذيفة فإذا هو بأبيه فنادى أي عباد الله أبي فقالت فوالله ما احتجزوا حتى قتلوه فقال حذيفة غفر الله لكم قال أبي فوالله ما زالت في حذيفة منها بقية خير حتى لقي الله. باب ذكر هند بنت عتبة بن ربيعة. وقال عبدان أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال حدثني عروة أن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت جاءت هند بنت عتبة قالت يا رسول الله ما كان على ظهر الأرض من أهل خباء أحب إلي أن يضلوا من أهل خبائك ثم أصبح اليوم على ظهر الأرض من أهل خباء أحب إلي أن يعزوا من أهل خبائك قال وأيضا والذي نفسي بيده قالت يا رسول الله إن أبا سفيان رجل مسيك فهل علي حرج أن أطعم من الذي له عيالنا قال لا أراه إلا بالمعروف. باب حديث زيد بن عمرو بن نفيل رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثني محمد بن أبي بكر قال حدثنا فضيل بن سليمان قال حدثنا موسى قال حدثنا سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم لقيا زيد بن عمرو بن نفيل بأسفل بلدح قبل أن ينزل على النبي صلى الله عليه وسلم الوحي فقدمت إلى النبي صلى الله عليه وسلم سفرة فأبى أن يأكل منها ثم قال زيد إني لست آكل مما تذبحون على أنصابكم ولا آكل إلا ما ذكر اسم الله عليه. وإن زيد بن عمرو كان يعيب على قريش ذبائحهم ويقول الشاة خلقها الله وأنزل لها من السماء الماء وأنبت لها من الأرض ثم تذبحونها على غير اسم الله إنكارا لذلك وإعداما له. قال موسى حدثني سالم بن عبد الله ولا أعلمه إلا يحدث به عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن زيد بن عمرو بن نفيل خرج إلى الشام يسأل عن الدين ويتبعه فلقي عالما من اليهود فسأله عن دينهم فقال إني لعلي أن أدين دينكم فأخبرني فقال لا تكون على ديننا حتى تأخذ بنصيبك من غضب الله. قال زيد ما أفر إلا من غضب الله ولا أحمل من غضب الله شيئا أبدا وأنا أستطيعه فهل تدلني على غيره قال ما أعلمه إلا أن تكون حنيفا. قال زيد وما الحنيف قال دين إبراهيم لم يكن يهوديا ولا نصرانيا ولا يعبد إلا الله. فخرج زيد فلقي عالما من النصارى فذكر مثله فقال لن تكون على ديننا حتى تأخذ بنصيبك من لعنة الله. قال ما أفر إلا من لعنة الله ولا أحمل من لعنة الله ولا من غضبه شيئا أبدا وأنا أستطيع فهل تدلني على غيره قال ما أعلمه إلا أن تكون حنيفا. قال وما الحنيف قال دين إبراهيم لم يكن يهوديا ولا نصرانيا ولا يعبد إلا الله. فلما رأى زيد قولهم في إبراهيم خرج لما برز رفع يديه قال اللهم إني أشهد أني على دين إبراهيم. وقال الليث كتب إلي هشام عن أبيه عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنها قالت رأيت زيد بن عمرو بن نفيل قائما مسندا ظهره إلى الكعبة يقول يا معاشر قريش والله ما منكم على دين إبراهيم غيري. وكان يحيي الموءودة يقول للرجل إذا أراد أن يقتل ابنته لا تقتلها أنا أكفيك مؤنتها فيأخذها فإذا ترعرعت قال لأبيها إن شئت دفعتها إليك وإن شئت كفيتك مؤنتها. باب بنيان الكعبة. وبه قال حدثنا محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرني ابن جريج قال أخبرني عمرو بن دينار أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال لما بنيت الكعبة ذهب النبي صلى الله عليه وسلم وعباس ينقلان الحجارة فقال عباس للنبي صلى الله عليه وسلم اجعل إزارك على رقبتك يقيق من الحجارة فخر إلى الأرض وطمحت عيناه إلى السماء
ثم أفاق فقال إزاري فشد عليه إزاره. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار وعبيد الله بن أبي يزيد قال لم يكن على عهد النبي صلى الله عليه وسلم حول البيت حائط كانوا يصلون حول البيت حتى كان عمر فبنى حوله حائطا. قال عبيد الله جدره قصير فبناه ابن الزبير. باب أيام الجاهلية. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال هشام حدثني أبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان عاشوراء يوم تصومه قريش في الجاهلية وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصومه فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه فلما نزل رمضان كان من شاء صامه ومن شاء لا يصومه. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال كانوا يرون أن العمرة في أشهر الحج من الفجور في الأرض وكانوا يسمون المحرم سفرا ويقولون إذا برأ الدبر وعفى الأثر حلت العمرة لمن اعتمر. قال فقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه رابعة مهلين بالحج وأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يجعلوها عمرة. قالوا يا رسول الله أي الحل؟ قال الحل كله. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال كان عمرو يقول حدثنا سعيد بن المسيب عن أبيه عن جده قال جاء سيل في الجاهلية فكسى ما بين الجبلين. قال سفيان ويقول إن هذا الحديث له شان. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن بيان أبي بشر عن قيس بن أبي حازم قال دخل أبو بكر على امرأة من أحمس يقال لها زينب فرآها لا تكلم فقال ما لها لا تكلم؟ قالوا حجت مسمتة. فقال لها تكلمي فإن هذا لا يحل هذا من عمل الجاهلية. فتكلمت فقالت من أنت؟ قال امرأ من المهاجرين. قالت أي المهاجرين؟ قال من قريش. قالت من أي قريش أنت؟ قال إنك لسؤول أنا أبو بكر. قالت ما بقاؤنا على هذا الأمر الصالح الذي جاء الله به بعد الجاهلية؟ قال بقاؤكم عليه ما استقامت بكم أئمتكم. قالت وما الأئمة؟ قال أما كان لقومك رؤوس وأشراف يأمرونهم ويطيعونهم؟ قالت بلى فهم أولئك على الناس. وبه قال حدثني فروة بن أبي المغراء قال أخبرنا علي بن مسهر عن هشام عن أبيه عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت أسلمت امرأة سوداء لبعض العرب وكان لها حبش في المسجد. قالت فكانت تأتينا فتحدث عندنا فإذا فرغت من حديثها قالت ويوم الوشاح من تعاجيب ربنا ألا إنه من بلة الكفر أنجاني. فلما أكثرت قالت لها عائشة وما يوم الوشاح؟ قالت خرجت جويرية لبعض أهلي وعليها وشاح من أدم فسقط منها فانحتت عليه الحدية وهي تحسبه لحما فأخذت فاتهموني به فعذبوني به حتى بلغ من أمري أنهم طلبوا في قبلي فبينهم حولي وأنا في كربي إذ أقبلت الحدية حتى وازت برؤوسنا ثم ألقته فأخذوه فقلت لهم هذا الذي اتهمتموني به وأنا منه بريئا. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ألا من كان حالفا فلا يحلف إلا بالله. فكانت قريش تحلف بآبائها فقال لا تحلفوا بآبائكم. وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني عمرو أن عبد الرحمن بن القاسم حدثه أن القاسم كان يمشي بين يدي الجنازة ولا يقوم لها. ويخبر عن عائشة قالت كان
أهل الجاهلية يقومون لها يقولون إذا رأوها كنت في أهلك ما أنت مرتين. وبه قال حدثنا عمرو بن عباس قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون رضي الله تعالى عنه وعنه قال عمر إن المشركين كانوا لا يفيضون من جمع حتى تشرق الشمس على سبيرا فقال فهم النبي صلى الله عليه وسلم فأفاد قبل أن تطلع الشمس. وبه قال حدثني إسحاق بن إبراهيم قال قل أبي أسامة حدثكم يحيى بن المهلب قال حدثنا حسين عن إكرمة وكأسا دهاقا قال ملأ متتابعا قال وقال ابن عباس سمعت أبي يقول في الجاهلية اسقنا كأسا دهاقا. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن عبد الملك بن عمير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم أصدق كلمة قالها الشاعر كلمة لبيد ألا كل شيء ما خلا الله باطل وكاد أمية بن أبي الصلت أن يسلما. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني أخي عن سليمان عن يحيى بن سعيد عن عبد الرحمن بن القاسم عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان لأبي بكر غلام يخرج له الخراج وكان أبو بكر يأكل من خراجه فجاء يوما بشيء فأكل منه أبو بكر فقال له الغلام تدري ما هذا؟ فقال أبو بكر وما هو؟ قال كنت تكهنت لإنسان في الجاهلية وما أحسن الكهانة إلا أني خدعته فلقيني فأعطاني بذلك فهذا الذي أكلت منه. فأدخل أبو بكر يده فقاء كل شيء في بطنه. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال كان أهل الجاهلية يتبايعون لحوم الجزور إلى حبل الحبلة قال وحبل الحبلة أن تنتج الناقة ما في بطنها ثم تحمل الذي نتجت فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا مهدي قال حدثنا غيلان بن جرير كنا نأتي أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم قال فيحدثنا عن الأنصار وكان يقول لي فعل قومك كذا وكذا يوم كذا وكذا وفعل قومك كذا وكذا يوم كذا كذا القسامة في الجاهلية. وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا قتن أبو الهيثم قال حدثنا أبو يزيد المدني عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال إن أول قسامة كانت في الجاهلية لفينا بني هاشم كان رجل من بني هاشم استأجره رجل من قريش من فخذ أخرى فانطلق معه في إبله فمر رجل به من بني هاشم قد انقطعت عروة جوالقه فقال أغثني بعقال أشد به عروة جوالقي لا تنفر الإبل فأعطاه عقالا فشد به عروة جوالقي فلما نزلوا عقلت الإبل إلا بعيرا واحدا فقال الذي استاجره ما شان هذا البعير لم يعقل من بين الإبل قال ليس له عقال قال فأين عقاله قال فحسبه بعصا كان فيها أجله فمر به رجل من أهل اليمن فقال أتشهد الموسم قال ما أشهد وربما شهدته قال هل أنت مبلغ عني رسالة مرة من الدهر قال نعم قال فكنت إذا أنت شهدت الموسم فنادي يا آل قريش فإذا أجابوك فنادي يا آل بني هاشم فإن أجابوك فسل عن أبي طالب فأخبره أن فلانا قتلني في عقال ومات المستاجر فلما قدم الذي استاجره أتاه أبو طالب فقال ما فعل صاحبنا قال مرض فأحسنت القيام عليه فوليت ابنه قال قد كان أهل ذاك منك فمكث حينا ثم إن الرجل الذي أوصى إليه أن يبلغ عنه وافى الموسم فقال يا آل قريش قالوا هذه قريش قال يا آل بني هاشم قالوا هذه بنو هاشم قال أين أبو طالب قالوا هذا أبو طالب قال أمرني فلان أن أبلغك رسالة إن فلانا قتله في عقال
فأتاه أبو طالب فقال اختر منا إحدى ثلاث إن شئت أن تؤدي 100 من الإبل فإنك قتلت صاحبنا وإن شئت حلفت 50 من قومك إنك لم تقتله فإن أبيت قتلناك به. فأتى قومه فقالوا نحلف. فأتته امرأة من بني هاشم كانت تحت رجل منهم قد ولدت له فقالت يا أبا طالب أحب أن تجيد ابني هذا برجل من 50 ولا تصبر يمينه حيث تصبر الأيمان. ففعل. فأتاه رجل منهم فقال يا أبا طالب أردت 50 رجلا أن يحلفوا مكان 100 من الإبل يصيب كل رجل بعيران هذا بعيران فاقبلهما عني ولا تصبر يميني حيث تصبر الأيمان. فقبلهما. وجاء 48 فحلفوا. قال ابن عباس فوالذي نفسي بيده ما حال الحول ومن 48 عين تضرب. وبه قال حدثني عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان يوم بعاث يوما قسمه الله عز وجل لرسوله فقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد افترق ملأهم وقتلت ثرواتهم وجرحوا قدمه الله لرسوله في دخولهم في الإسلام. وقال ابن وهب أخبرنا عمرو عن بكير بن الأشج أن كريبا مولى ابن عباس حدثه أن ابن عباس قال ليس السعي ببطن الوادي بين الصفا والمروة سنة إنما كان أهل الجاهلية يسعونها ويقولون لا نجيد البطحاء إلا شدا. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي قال حدثنا سفيان قال أخبرنا مطرف فقال سمعت أبا السفر يقول سمعت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم يقول يا أيها الناس اسمعوا مني ما أقول لكم وأسمعوني ما تقولون ولا تذهبوا فتقولوا. قال ابن عباس من طاف بالبيت فليطف من وراء الحجر ولا تقول الحديث فإن الرجل في الجاهلية كان يحلف فيلقي صوته أو نعله أو قوسه. وبه قال حدثنا نعم محمد قال حدثنا هشام عن حسين عن عمرو بن ميمون رضي الله تعالى عنه وعنهم قال رأيت في الجاهلية قردة اجتمع عليها قردة قد زنت فرجموها فرجمتها معهم. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عبيد الله أنه سمع ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال خلال من خلال الجاهلية الطعن بالأنصاب والنياحة ونسي الثالثة. قال سفيان ويقولون إنها الاستسقاء بالأنواع. باب مبعث النبي صلى الله عليه وسلم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك ابن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مدرة ابن نزار بن معد بن عدنان. وبه قال حدثنا أحمد بن أبي رجاء قال حدثنا النضر عن هشام عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه قال أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 40 فمكث بمكة 13 سنة ثم أمر بالهجرة فهاجر إلى المدينة فمكث بها 10 سنين ثم توفي صلى الله عليه وسلم. باب ذكر ما لقي النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه من المشركين بمكة. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا بيان وإسماعيل قال سمعنا قيسا يقول سمعت خبابا رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو متوسط برده وهو في ظل الكعبة وقد لقينا من المشركين شدة فقلت ألا تدعو الله فقعد وهو محمر وجهه فقال لقد كان من قبلكم ليمشط بمشاط الحديد ما دون عذابه من لحم أو عسب ما يسرفه ذلك عن دينه ويوزع المنشار على مفرق رأسه فيشق بإثنين ما يسرفه ذلك عن دينه وليتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت ما يخاف إلا الله زاد بيان والذئب على غنمه. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن الأسود عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قرأ النبي صلى الله عليه وسلم النجم فسجد
سجدا فما بقي أحد إلا سجد إلا رجل رأيته أخذ كفا من حسى فرفعه فسجد عليه وقال هذا يكفيني ولقد رأيته بعد قتل كافرا بالله. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال بين النبي صلى الله عليه وسلم ساجد وحوله ناس من قريش جاء عقبة بن أبي معيط بثلا جزور فقذفه على ظهر النبي صلى الله عليه وسلم فلم يرفع رأسه فجاءت فاطمة فأخذته من ظهره ودعت على من صنع فقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم عليك الملأ من قريش أبا جهل بن هشام وعتبة بن ربيعة وشيبة بن ربيعة وأمية بن خلف أو قال أبي بن خلف شعبة الشاك فرأيتهم قتلوا يوم بدر فألقوا في بير غير أمية أو أبي تقطعت أوصاله فلم يلق في البير. وبه قال حدثني عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور قال حدثنا سعيد بن جبير أو قال حدثني الحكم عن سعيد بن جبير قال أمرني عبد الرحمن بن أبزة قال سئل ابن عباس عن هاتين الآيتين ما أمرهما ولا تقتلوا النفس التي حرم الله ومن يقتل مؤمنا متعمدا فسألت ابن عباس فقال ولما أنزلت التي في الفرقان قال مشركو أهل مكة فقد قتلنا النفس التي حرم الله ودعونا مع الله إلها آخر وقد أتينا الفواحش فأنزل الله إلا من تاب وآمن الآية فهذه لأولئك. وأما التي في النساء الرجل إذا عرف الإسلام وشرائعه ثم قتل فجزاؤه جهنم فذكرته لمجاهد فقال إلا من ندم. وبه قال حدثنا عياش بن الوليد قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثني الأوزاعي قال حدثني يحيى بن أبي كثير عن محمد بن إبراهيم التيمي قال حدثني عروة بن الزبير قال سألت ابن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه وعنهم أخبرني بأشد شيء صنعه المشركون بالنبي صلى الله عليه وسلم. قال بين النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في حجر الكعبة إذ أقبل عقبة بن أبي معيط فوضع ثوبه في عنقه فخنقه خنقا شديدا فأقبل أبو بكر حتى أخذ بمنكبيه ودفعه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله الآية. تابعه ابن إسحاق قال حدثني يحيى بن عروة عن عروة قلت لعبد الله بن عمرو وقال عبدة عن هشام عن أبيه قيل لعمرو بن العاص وقال محمد بن عمرو عن أبي سلمة حتى قال حدثني عمرو بن العاص. وباب إسلام أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثني عبد الله بن حماد الآملي قال حدثني يحيى بن معين قال حدثنا إسماعيل بن مجالد عن بيان عن وبر عن همام بن الحارث قال عمار بن ياسر رضي الله تعالى عنه وعنهم رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وما معه إلا 5 أعبد وامرأتان وأبو بكر. باب إسلام سعد رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثني إسحاق قال أخبرنا أبو أسامة قال حدثنا هاشم قال سمعت سعيد بن المسيب قال سمعت أبا إسحاق سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول ما أسلم أحد إلا في اليوم الذي أسلمت فيه ولقد مكثت 7 أيام وإني لثلث الإسلام. باب ذكر الجن وقول الله تعالى قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن. وبه قال حدثنا عبيد الله بن سعيد قال حدثنا أبو أسامة قال حدثنا مسعر عن معن بن عبد الرحمن قال سمعت أبي قال سألت مسروقا من آذن النبي صلى الله عليه وسلم بالجن ليلة استمعوا القرآن فقال حدثني أبوك يعني عبد
الله أنه آذنت بهم شجرة. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عمرو بن يحيى بن سعيد قال أخبرني جدي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه كان يحمل مع النبي صلى الله عليه وسلم إداوة لوضوئه وحاجته، فبينما هو يتبعه بها فقال من هذا؟ فقال أنا أبو هريرة. فقال ابغني أحجارا أستنفض بها ولا تأتني بعزم ولا بروثة. فأتيته بأحجار أحملها في طرف ثوبي حتى وضعت إلى جنبه، ثم انصرفت حتى إذا فرغ مشيت فقلت ما بال العزم والروثة؟ قال هما من طعام الجن وأنه أتاني وقت جن نسيبين ونعم الجن فسألوني الساد فدعوت الله لهم ألا يمروا بعزم ولا بروثة إلا وجدوا عليها طعاما. باب إسلام أبي ذر رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا عمرو بن عباس قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا المثنى عن أبي جمرة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال لما بلغ أبا ذر مبعث النبي صلى الله عليه وسلم قال لأخيه اركب إلى هذا الوادي فاعلم لي علم هذا الرجل الذي يزعم أنه نبي يأتيه الخبر من السماء واسمع من قوله ثم أتني. فانطلق الأخ حتى قدمه وسمع من قوله ثم رجع إلى أبي ذر فقال له رأيته يأمر بمكارم أخلاق وكلاما ما هو بالشعر، فقال ما شفيتني مما أردت فتزود وحمل شنة له فيها ماء حتى قدم مكة. فأتى المسجد فالتمس النبي صلى الله عليه وسلم ولا يعرفه وكره أن يسأل عنه حتى أدركه بعد الليل استجع فرآه علي فعرف أنه غريب، فلما رآه تبعه فلم يسأل واحد منهما صاحبه عن شيء حتى أصبح، ثم احتمل قربته وزاده إلى المسجد وصلى ذلك اليوم ولا يراه النبي صلى الله عليه وسلم حتى أمسى، فعاد إلى مسجعه فمر به علي فقال أما نال للرجل أن يعلم منزله؟ فأقامه فذهب به معه لا يسأل واحد منهما صاحبه عن شيء حتى إذا كان يوم الثالث فعاد علي مثل ذلك فأقام معه ثم قال ألا تحدثني ما الذي أقدمك؟ قال إن أعطيتني عهدا وميثاقا لترشدني فعلت ففعل فأخبره. قال فإنه حق وهو رسول الله، فإذا أصبحت فاتبعني فإني إن رأيت شيئا أخاف عليك قمت كأني أريق الماء، فإن مضيت فاتبعني حتى تدخل مدخلي. ففعل فانطلق يخفوه حتى دخل على النبي صلى الله عليه وسلم ودخل معه فسمع من قوله وأسلم مكانه. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ارجع إلى قومك فأخبرهم حتى يأتيك أمري. قال والذي نفسي بيده لأتركن بها بين ظهرانيهم. فخرج حتى أتى المسجد فنادى بأعلى صوته أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. ثم قام القوم فضربوه حتى أزجعوه وأتى العباس فأكب عليه قال ويلكم ألستم تعلمون أنه من غفار وإن طريق تجاركم إلى الشام فأنقذه منهم. ثم عاد من الغد لمثلها فضربوه وساروا إليه فأكب العباس عليه. إسلام سعيد بن زيد رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن إسماعيل عن قيس قال سمعت سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل في مسجد الكوفة يقول والله لقد رأيتني وإن عمر لموثقي على الإسلام قبل أن يسلم عمر، ولو أن أحدا إرفس للذي صنعتم بعثمان لكان. باب إسلام عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وعنهم قال ما زلنا أعزة منذ أسلم عمر. وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال حدثني عمر بن محمد قال فأخبرني جدي زيد بن عبد الله بن عمر عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم قال بينما هو في الدار خائفا إذ جاءه العاص بن وائل السهمي أبو عمرو عليه حلة حبرة وقميص مكفوف بحرير
وهو من بني سهم وهم حلفاؤنا في الجاهلية. فقال له ما بالك؟ قال زعم قومك أنهم سيقتلوني إن أسلمت. قال لا سبيل إليك بعد أن قالها أمنت. فخرج العاة فلقي الناس قد سال بهم الوادي. فقال أين تريدون؟ فقالوا نريد هذا ابن الخطاب الذي صبا. قال لا سبيل إليه. فكر الناس. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عمرو بن دينار أن قال سمعته قال عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم لما أسلم عمر اجتمع الناس عند داره وقالوا سبا عمر وأنا غلام فوق ظهر بيتي. فجاء رجل عليه قباء من ديباج فقال فصبا عمر فما ذاك؟ فأنا له جار. قال فرأيت الناس تصدعوا عنه فقلت هذا. قالوا العاص بن وائل. وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال حدثني عمر إن سالما حدثه عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى وعنهما قال ثم سمعت عمر لشيء قد يقول إني لأظنه كذا إلا كان كما يظن. بينما عمر جالس إذ مر به رجل جميل فقال لقد أخطأ ظني أو أن هذا على دينه في الجاهلية أو لقد كان كاهنهم علي الرجل فدعي له فقال له ذلك. فقال ما رأيتك اليوم استقبل به رجل مسلم. قال فإني أعزم عليك إلا ما أخبرتني. قال كنت كاهنهم في الجاهلية. قال فما أعجب ما جاءتك به جنيتك. قال بينما أنا يوما في السوق إذ جاءتني أعرف فيها الفزع فقالت ألم تر الجن وإبلاسها وياسها من بعد إنكاسها ولفوقها بالخلاف وأحلاسها. قال عمر صدق. بينما أنا نائم عند آلهتهم إذ جاء رجل بعجل فذبحه فصرخ به صارخ لم أسمع صارخا قد أشد صوتا منه يقول يا جليح أمر نجيح رجل فصيح يقول لا إله إلا أنت. فوثب القوم. قلت لا أبرح حتى أعلم ما وراء هذا. ثم نادى يا جليح أمر نجيح رجل فصيح يقول لا إله إلا الله. فقمت فما نجمنا أن قيل هذا نبي. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا قيس قال سمعت سعيد بن زيد رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول للقوم لقد رأيتني موثقي عمر على الإسلام أنا وأخته وما أسلم ولو أن أحدا انقذ لما صنعتم بعثمان لكان محقوقا أن ينقذ. بسم الله الرحمن الرحيم. باب انشقاق القمر. وبه قال حدثني عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم أن أهل مكة سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يريهم آية فأراهم القمر شقتين حتى رأوا حراء بينهما. وبه قال حدثنا عبدان عن أبي حمزة عن الأعمش عن إبراهيم عن أبي معمر عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال انشق القمر ونحن مع النبي صلى الله عليه وسلم بمنى فقال اشهدوا وذهبت فرقة نحو الجبل. قال أبو الضحى عن منصور عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنه انشق بمكة. وتابعه محمد بن مسلم عن ابن أبي نجيح عن مجاهد أبي معمر عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم. وبه قال حدثنا عثمان بن صالح قال حدثنا بكر بن مدرى قال حدثني جعفر بن ربيعة عن عراك بن مالك عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن القمر انشق على زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا إبراهيم عن أبي معمر عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال انشق القمر. باب هجرة الحبشة. وقالت عائشة رضي الله تعالى عنها قال النبي صلى الله عليه وسلم أريد دار هجرتكم ذات نخل بين لابتين فهاجر من هاجر قبل المدينة ورجع عامة من كان هاجر بأرض الحبشة إلى المدينة. فيه عن أبي موسى وأسماء رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم
وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر عن الزهري قال حدثنا عروة بن الزبير أن عبيد الله بن علي بن الخيار أخبره أن المسور بن مخرمة وعبد الرحمن بن الأسود بن عبد يغوث قال له ما يمنعك أن تبلغ خالك عثمان في أخيه الوليد بن عقبة وكان أكثر الناس فيما فعل به. قال عبيد الله فربت لعثمان حين خرج إلى الصلاة فقلت له إن لي إليك حاجة وهي نصيحة، فقال أيها المرء أعوذ بالله منك، فانصرفت فلما قضيت الصلاة جلست إلى المسور وإلى ابن عبد يغوث فحدثتهما بالذي قلت لعثمان وقال لي، فقال قد قضيت الذي كان عليك، فبينما أنا جالس معهما إذ جاءني رسول عثمان فقال لي قد ابتلاك الله فانطلقت حتى دخلت عليه فقال ما نصيحتك التي ذكرت آنفا؟ قال فشمت ثم قلت إن الله بعث محمدا صلى الله عليه وسلم وأنزل عليه الكتاب وكنت ممن استجاب الله ورسوله وآمنت به وهاجرت الهجرتين الأوليين وسعدت رسول الله صلى الله عليه وسلم ورأيت هديه، وقد افترى الناس في شأن الوليد بن عقبة فحق عليك أن تقيم عليه الحد. فقال لي يا ابن أخي أدركت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال قلت لا، ولكن قد خلف إلي من علمه ما خلف إلى العذراء في سترها. فقال فتشهد عثمان فقال إن الله قد بعث محمدا صلى الله عليه وسلم بالحق وأنزل عليه الكتاب وكنت ممن استجاب الله ورسوله وآمنت بما بعث به محمد وهاجرت الهجرتين الأولين كما قلت وصحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم وبايعته والله ما عصيته ولا غشيته حتى توفاه الله ثم استخلف الله أبا بكر فوالله ما عصيته ولا غشيته ثم استخلف عمر فوالله ما عصيته ولا غشيته حتى توفاه الله ثم استخلف أفليس لي عليكم من الحق مثل الذي كان لي عليهم؟ قال بلى. قال فما هذه الأحاديث التي تبلغني عنكم؟ فأما ما ذكرت من شأن الوليد بن عقبة فسنأخذ فيه إن شاء الله بالحق. قال فجلد الوليد 40 جلدة وأمر عليا أن يجلده وكان هو يجلده. وقال يونس وابن أخي الزهري عن الزهري أفليس لي عليكم من الحق مثل الذي كان لهم؟ وبه قال حدثني محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن هشام قال حدثني أبي أن عائشة رضي الله تعالى عنها أن أم حبيبة وأم سلمة ذكرتا كنيسة وإنها بالحبشة فيها تصابير فذكرتا للنبي صلى الله عليه وسلم فقال إن أولئك إذا كان فيهم رجل صالح فما بنوا على قبره مسجدا وصبروا فيه تلك الصور أولئك شرار الخلق عند الله يوم القيامة. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا إسحاق بن سعيد السعيدي عن أبيه عن أم خالد بنت خالد قالت قدمت من أهل الحبشة وأنا جويرية فكساني رسول الله صلى الله عليه وسلم قميصة لها أعلام فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح الأعلام بيده ويقول سنا. قال الحميدي يعني حسن. وبه قال حدثنا يحيى بن حماد قال حدثنا أبو عوانة عن سليمان عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كنا نسلم على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي فيرد علينا فلما رجعنا من عند النجاشي سلمنا عليه فلم يرد علينا قلنا يا رسول الله إنا كنا نسلم عليك فترد علينا قال إن في الصلاة شغلا فقلت لإبراهيم كيف تصنع أنت؟ قال أرد في نفسي. وبه قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة قال حدثنا بريد بن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه وعنه قال بلغنا مخرج النبي صلى الله عليه وسلم ونحن باليمن فركبنا سفينة فألقتنا سفينتنا إلى النجاشي بالحبشة فوافقنا جعفر بن أبي طالب فأخذنا معه حتى قدمنا فوافقنا النبي صلى الله عليه وسلم حين افتتح خيبرا فقال النبي صلى الله عليه وسلم لكم أنتم يا أهل السفينة هجرتان باب موت النجاشي. وبه قال حدثنا أبو الربيع قال أخبرنا ابن عيينة عن ابن جريج عن عطاء عن جابر رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم حين مات النجاشي مات اليوم رجل صالح فقوموا فصلوا على أخيكم أصحابه
وبه قال حدثنا عبد الأعلى بن حماد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد قال حدثنا قتادة أن عطاء حدثهم عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى عنه وعنهم أن نبي الله صلى الله عليه وسلم صلى على النجاشي فصفنا وراءه فكنت في الصف الثاني بالثالث. وبه قال حدثني عبد الله بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد عن سليم بن حيان قال حدثنا سعيد بن مينا عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على أسحمة النجاشي فكبر عليه 4 تابعه عبد الصمد. وبه قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن وابن المستجب أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أخبرهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعى النجاشي صاحب الحبشة في اليوم الذي مات فيه وقال استغفروا لأخيكم عن صالح عن ابن شهاب قال حدثني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أخبرهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صف بهم في المصلى فصلى عليه وكبر عليه 4. باب تقاسم المشركين على النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أراد حنينا منزلنا غدا إن شاء الله بخيف بني كنانة حيث تقاسموا على الكفر. باب قصة أبي طالب. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثنا عبد الملك قال حدثنا عبد الله بن الحارث قال حدثنا العباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه وعنهم قال للنبي صلى الله عليه وسلم ما أغنيت عن عمك فإنه كان يحوزك ويغضب لك قال هو في ضحضاح من نار ولولا أنا لكان في الدرك الأسفل من النار. وبه قال حدثنا محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن ابن المسيب عن أبيه أن أبا بكر لما حضرته الوفاة دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم وعنده أبو جهل فقال يا عم قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله. فقال أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية يا أبا طالب ترغب عن ملة عبد المطلب فلم يزالا يكلمه حتى قال آخر شيء كلمه به على ملة عبد المطلب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تغفرن لك ما لم أنه عنك. فنزلت ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. ونزلت إنك لا تهدي من أحببت. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثنا ابن الهادي عن عبد الله بن خباب عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم وذكر عنده عمه فقال لعله تنفعه شفاعتي يوم القيامة فيجعل في ضحضاح من النار تبلغ كعبيه يغلي منه دماغه. وبه قال حدثنا إبراهيم بن حمزة قال حدثنا ابن أبي حازم والدرابرسي عن يزيد بن هذا وقال يغلي منه أم دماغه. باب حديث الإسراء وقول الله تعالى سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعنهم أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لما كذبني قريش قمت في الحجر فجل الله لي بيت المقدس فتفقت أخبرهم عن آياته ولا أنظر إليه. باب المعراج. وبه قال حدثنا هزبة بن خالد قال حدثنا همام بن يحيى قال حدثنا قتادة عن أنس بن مالك عن مالك بن صعصعة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن نبي الله صلى الله عليه وسلم حدثهم عن ليلة أسري به بينما أنا في الحزيم وربما قال في الحجر مضطجعا إذا أتاني آت فقد قال وسمعته يقول فشق ما بين هذه لهذه فقلت للجارود وهو إلى جنب ما يعني به قال من سفرة نحره إلى شعرته وسمعته يقول من قصه إلى شعرته فاستخرج قلبي ثم أتيت بكبس من ذهب مملوءة إيمانا فغسل قلبي ثم حشي ثم أعيد ثم أتيت بدابة
دون البغل ففوق الحمار أبيض. فقال له الجارود هو البراق يا أبا حمزة. قال أنس نعم يضع خطه عند أقصى طرفه. فحملت عليه فانطلق بي جبرائيل حتى أتى السماء الدنيا فاستفتح فقيل من هذا؟ قال جبرائيل. قيل ومن معك؟ قال محمد صلى الله عليه وسلم. قيل فقد أرسل إليه؟ قال نعم. قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء. ففتح فلما خلصت فإذا فيها آدم عليه السلام. فقال هذا أبوك آدم فسلم عليه. فسلمت عليه فرد السلام ثم قال مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح. ثم صعد حتى أتى السماء الثانية فاستفتح. قيل من هذا؟ قال جبرائيل. قيل ومن معك؟ قال محمد. قيل فقد أرسل إليه؟ قال نعم. قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء. ففتح فلما خلصت إذا يحيى وعيسى فهما ابن الخالة. قال هذا يحيى وعيسى فسلم عليهما. فسلمت فردا ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم صعد به إلى السماء الثالثة فاستفتح. قيل من هذا؟ قال جبرائيل. قيل ومن معك؟ قال محمد. قيل فقد أرسل إليه؟ قال نعم. قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء به. ففتح فلما خلصت إذا يوسف. قال هذا يوسف فسلم عليه. فسلمت عليه فردا ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم صعد به حتى أتى السماء الرابعة فاستفتح. قيل من هذا؟ قال جبرائيل. قيل ومن معك؟ قال محمد. قيل وقد أرسل إليه؟ قال نعم. قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء. ففتح فلما خلصت إلى إدريس. قال هذا إدريس فسلم عليه. فسلمت عليه فردا ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم صعد بي حتى أتى السماء الخامسة فاستفتح. قيل من هذا؟ قال جبرائيل. قيل ومن معك؟ قال محمد. قيل فقد أرسل إليه؟ قال نعم. قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء. فلما خلصت فإذا هارون. قال هذا هارون فسلم عليه. فسلمت عليه فردا ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم صعد بي حتى أتى السماء السادسة فاستفتح. قيل من هذا؟ قال جبرائيل. قيل ومن معك؟ قال محمد. قيل فقد أرسل إليه؟ قال نعم. قال مرحبا به فنعم المجيء جاء. فلما خلصت فإذا موسى. قال هذا موسى فسلم عليه. فسلمت عليه فردا ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. فلما تجاوزت بكى. قيل له ما يبكيك؟ قال أبكي لأن غلاما بعث بعد يدخل الجنة من أمتي أكثر من يدخلها من أمتي. ثم صعد به السماء السابعة فاستفتح جبرائيل. قيل من هذا؟ قال جبرائيل. قيل ومن معك؟ قال محمد. قيل فقد بعث إليه؟ قال نعم. قال مرحبا به فنعم المجيء جاء. فلما خلصت فإذا إبراهيم. قال هذا أبوك فسلم عليه. قال فسلمت عليه فرد السلام. قال مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح. ثم رفعت إلى سدرة المنتهى فإذا نبقها مثل قلال هجر وإذا ورقها مثل آذان الفيلة. قال هذه سدرة المنتهى وإذا 4 أنهار نهران باطنان ونهران ظاهران. فقلت ما هذان يا جبرائيل؟ قال أما الباطنان فنهران في الجنة وأما الظهران فالنيل والفرات. ثم رفع لي البيت المعمور ثم أتيت بإناء من خمر وإناء من لبن وإناء من عسل. فأخذت اللبن فقال هي الفطرة أنت عليها وأمتك. ثم فرضت علي صلوات 50 صلاة كل يوم. فرجعت فمررت على موسى فقال بما أمرت؟ قال أمرت ب50 صلاة كل يوم. قال إن أمتك لا تستطيع 50 صلاة كل يوم. وإني والله قد جربت الناس قبلك وعالجت بني إسرائيل أشد المعالجة. فرجع إلى ربك فسله التخفيف لأمتك. فرجعت فوضع عني 10. فرجعت إلى موسى فقال مثله. فرجعت فوضع عني 10. فرجعت إلى موسى فقال مثله. فرجعت فوضع عني 10. فرجعت إلى موسى فقال مثله. فرجعت فأمرت ب10 صلوات كل يوم. فرجعت فقال مثله. فرجعت فأمرت ب5 صلوات كل يوم. فرجعت إلى موسى فقال بما أمرت؟ قلت أمرت ب5 صلوات كل يوم. قال إن أمتك لا تستطيع 5 صلوات كل يوم. وإني قد جربت الناس قبلك وعالجت بني إسرائيل أشد المعالجة. فرجع إلى ربك فسله التخفيف لأمتك. قال سألت ربي حتى استحييت ولكني أرضى وأسلم. قال فلما جاوزت نادى مناد أمضيت فريضتي وخففت عن عبادي. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان. قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو عن كلمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم في قوله تعالى وما جعلنا الرؤيا التي يريناك إلا فتنة للناس. قال هي رؤيا عين أريها رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به إلى بيت المقدس. قال والشجرة الملعونة في القرآن. قال شجرة الزقوم.
باب وفود الأنصار إلى النبي صلى الله عليه وسلم بمكة وبيعة العقبة. وبه قال حدثنا يحيى بن بدير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال وحدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عنبسة قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب بن مالك أن عبد الله بن كعب وكان قائد كعب حين عمي قال سمعت كعب بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم يحدث حين تخلف عن النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك بطوله. قال ابن بكير في حديثه ولقد شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة العقبة حين توافقنا على الإسلام وما أحب أن لي بها مشهد بدر وإن كانت بدر أذكر في الناس منها. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال كان عمرو يقول سمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعنهم يقول شهد بي خلايا العقبة. قال أبو عبد الله قال ابن عيينة أحدهما البراء بن معرور. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام أن ابن جريج أخبره قال عطاء قال جابر أنا وأبي وخالي من أصحاب العقبة. وبه قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن أخي بن شهاب عن أمه قال أخبرني أبو إدريس عائد الله أن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه وعنهم من الذين شهدوا بدرا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن أصحابه ليلة العقبة أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال محوله عصابة من أصحابه تعالوا بايعوني على أن لا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوني في معروف فمن وفى منكم فأجره على الله ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب به في الدنيا فهو له كفارة ومن أصاب من ذلك شيئا فستره الله فأمره إلى الله إن شاء عاقبه وإن شاء عفى عنه. قال فبايعته على ذلك. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن الصنابحي عن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال إني من النقباء الذين بايعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال بايعناه على أن لا نشرك بالله شيئا ولا نزني ولا نسرق ولا نقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا ننتهب ولا نعصي بالجنة إن فعلنا ذلك فإن غشينا من ذلك شيئا كان قضاء ذلك إلى الله. باب تزويج النبي صلى الله عليه وسلم عائشة وقدوم المدينة وبناؤه بها. وبه قال حدثني برة بن أبي المغراء قال حدثني علي بن مسهر عن هشام عن أبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت تزوجني النبي صلى الله عليه وسلم وأنا بنت 6 سنين فقدمنا المدينة فنزلنا في بني الحارث بن خزرج فوعدت فمرق شعري فوفى جميمة فاتتني أمي أم رومان وإني لفي وجوحة ومعي صواحب لي فصرخت بي فأتيتها ما أدري ما تريد بي فأخذت بيدي حتى أوقفتني على باب الدار وإني لأنهج حتى سكن بعض نفسي ثم أخذت شيئا من ماء فمسحت به وجهي ورأسي ثم أدخلتني الدار فإذا نسبة من الأنصار في البيت فقلنا على الخير والبركة وعلى خير طائر فأسلمتني إليهن فأصلحن من شاني فلم يرعني إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحى فأسلني إليه وأنا يومئذ بنت 9 سنين. وبه قال حدثنا معلى قال حدثنا وهيب عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا أريدك في المنام مرتين أرى إنك في سرقة من حرير ويقول هذه امرأتك فأكشف عنها فإذا هي أنت فقول إن يكن هذا من عند الله يرضيه. وبه قال حدثني عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو سامة عن هشام عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم قال توفيت خديجة قبل مخرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة ب3 سنين فلبث 2 أو قريبا من ذلك ونكح عائشة وهي بنت 6 سنين ثم بنى بها وهي بنت 9 سنين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب هجرة النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه إلى المدينة. وقال عبد الله بن زيد وأبو هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم لولا الهجرة لكنت امرأ من الأنصار. وقال أبو موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم رأيت في المنام إني أهاجر من مكة إلى أرض بها نخل فذهب وهلي إلى أنها اليمامة أو هجر
فإذا هي المدينة يثرب. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الأعمش قال سمعت أبا وائل يقول عدنا خبابا فقال هاجرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم نريد به وجه الله فوقع أجرنا على الله فمنا من مضى لم يأخذ من أجره شيئا منهم مصعب بن عمير قتل يوم أحد وترك نمرة فكنا إذا غطينا به رأسه بدت رجلاه وإذا غطينا رجليه بدا رأسه فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نغطي رأسه ونجعل على رجليه شيئا من إذخرة ومنا من أينعت له تمرته فهو يهدبها. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد هو ابن زيد عن يحيى عن محمد بن إبراهيم عن علقمة بن وقاص سمعت عمر قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول الأعمال بالنية فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. وبه قال حدثنا إسحاق بن يزيد الدمشقي قال حدثنا يحيى بن حمزة قال حدثني أبو عمرو الأوزاعي عن عبدة بن أبي لبابة عن مجاهد بن جبر المكي أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنهم كان يقول لا حجرة بعد الفتح. وبه قال حدثني الأوزاعي عن عطاء بن أبي رباح قال زرت عائشة مع عبيد بن عمير الليثي فسألناها عن الهجرة فقال لا هجرة اليوم كان المؤمنون يفر أحدهم بدينه إلى الله وإلى رسوله مخافة أن يفتن عليه فأما اليوم فقد أظهر الله الإسلام واليوم يعبد ربه حيث شاء ولكن جهاد ونية. وبه قال حدثنا زكريا بن يحيى قال حدثنا ابن نمير قال هشام فأخبرني أبي عن عائشة أن سعدا قال اللهم إنك تعلم أنه ليس أحد أحب إلي أن أجاهدهم فيك من قوم كذبوا رسولك وأخرجوه اللهم فإني أظن أنك قد وضعت الحرب بيننا وبينهم. وقال أبان بن يزيد قال حدثنا هشام عن أبيه قال أخبرتني عائشة من قوم كذبوا نبيك وأخرجوه من قريش. وبه قال حدثني مطر بن الفضل قال حدثنا روح قال حدثنا هشام قال حدثنا إكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم ل40 سنة فمكث بمكة 13 يوحى إليه ثم أمر بالهجرة فهاجر 10 سنين ومات وهو ابن 30. وبه قال حدثني مطر بن الفضل قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا زكريا بن إسحاق قال حدثنا عمرو بن دينار عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال مكث رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة 13 وتوفي وهو ابن 63. وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن عبيد يعني ابن حنين عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جلس على المنبر فقال إن عبدا خيره الله بين أن يؤتيه من زهرة الدنيا ما شاء وبين ما عنده فاختار ما عنده فبكى أبو بكر وقال فديناك بآبائنا وأمهاتنا فعجبنا له. وقال الناس انظروا إلى هذا الشيخ يخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عبد خيره الله بين أن يؤتيه من زهرة الدنيا وبين ما عنده وهو يقول فديناك بآبائنا وأمهاتنا. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو المخير وكان أبو بكر هو أعلمنا به. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أمن الناس علي في صحبته وماله أبا بكر ولو كنت متخذا خليلا من أمتي لاتخذت أبا بكر إلا خلة الإسلام لا تبقين في المسجد خوخة إلا خوخة أبي بكر.